السلام عليكم clients ديالنا، فيديو جديد عاوتاني. دابا البرد على الابواب، يعني صافي فصل ديال الصيف، يعني صافي، يعني السكوم داكشي، الشورت، داكشي صافي. اليوم ضربنا واحد السيفه للمحل، يعني كله دخل موديلات جداد، يعني منهم تشوف demi-saison. غادي تحاولوا تشوفوا معايا الكات مالي دخلات ديال ال molletonné. الناس اللي كيسولونا بزاف على ال molletonné، هذا هو ال molletonné اللي تشوف ديالو ما تحببش نهائيا، وموديلات فيه واعرين، فيهم les tailles من 4 سنين حتى ل 16 عام. انا شوف معايا الكاتمه كيفاش داير، اللهم بارك، وطبيعات واعرين. هذا غا موديل من بزاف، عندي تبارك الله بزاف ديال الموديلات وبزاف ديال الالوان. يعني الموديل اللي غادي نحط عليه ايدي غادي يعجبك. انا شوف، انا بغيتي تهلا في وليداتك تكسيهم، حاول تواصل معايا وانا غادي نبرعك. انا شوف موديلات واعرين هادو في ال manteau، نزيدك موديل اخر، لان راه كاينين بزاف ديال الموديلات. ها شوف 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 معايا، شوف، حاول تشوف معايا les détails ديال الطباعي اللي محطوطين. هادشي راه ما كيطيرش، الا طار لك هادشي يجرد لك فلوسك. شوف، زيد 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 زيد. ها شوف معايا، شوف، تبارك الله موديلات واعرين، موديلين سيك موديل. ها شوف. زيد شوف معايا هادي كيفاش دايرة شي هي. هادشي راه ماشي غير الصغار، عندي فيهم هادو les tailles من 4 سنين حتى ل 16 عام وحتى الكبار، الدراري الكبار اللي كيسولوني على قبيات oversize. انا شوف في ال molletonné طبيعة اللهم بارك واعرين، هادشي راه ما كيطيرش نهائيا، والثوب راه ما تيتحببش. هذا هو ال molletonné invisible، ما تيتحببش نهائيا. فيه بزاف ديال الموديلات، كاين هاد نايك، كاين جوردن، كاين هاد سمايل. شوف تبارك الله كيفاش دايرين، اللوينات واعرين. هادو حتى ال style ديالهم غادي يعجبك، كتلبسوا oversize بحال هكا، بحال هاد ال style اللي لابس انا نيت. انا غير ذكرتكم بهاد القبيه هادي. نكملوا معاكم الكاتمه، taille صغيرة من 4 سنين حتى ل 16 عام. هذا عاوتاني التوب ديالو فوطه، يعني اللي ما بغاش ال molletonné غليظ بزاف، عندي حتى الفوطه demi-saison، يعني ديال دابا، نفس التوب ديالو نيت اللي لابس انا. فوطه فوطه راه معروف ما تيتحببش نهائيا. انا شوف كل موديل عندي فيه اللوان ديالو، عندي فيه les tailles. بالنسبة للدراري اللي كيبغيو الانيم، اللي عزيز عليهم الانيم بحال هاد الطبيعات هادو، شوف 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 معايا هنا، شوف شوف الطبيعات كيفاش دايرين واعرين، وتشوف فيهم بلا ما نقول. الفوطه راه معروفة التوب هذا، شوف الطبيعة كي دايرة. ها السروال ديالو، وكل موديل راه فيه اللوان ديالو، يعني كنذكركم بها ديما، كل موديل فيه اللوان ديالو. يعني ال client ديالنا اللي بغى شي موديل يحاول يتواصل معنا، حنا راه كنتواجدوا بقصاريه الحفاري، درب سلطان، الدار البيضاء، وكنديروا la livraison، يعني التوصيل المغرب كامل. يعني اي بلاصة كنتي فيها انت في المغرب غتوصلك الامانة ديالك حتى لباب الدار، عاد باش تخلصها. يعني راه نفس الموديل اللي كنوريك هنا في الفيديو، حاول تسكريني ولوحوا ليا في النمرة اللي كنخلي لكم هنا، وقول لي la taille اللي بغيتي فيه واللوين اللي بغيتي، ونخدم معاك ونجمعوا لك. ماشي غادي نوريك موديل وغنصيفط لك موديل اخر. يعني حتى ال clients ديالنا اللي كيعرفونا راه كنقدروا نديروا معاهم appel vidéo كاع، يعني باش يتاكد من سلعته عاد باش كنصيفطها ليه. لان يعني هاد الموديلات اللي كتشوف دابا راه هما اللي غاديين يوصلوك، يعني ما غتوصلكش شي حاجة اخرى. و les tailles كلشي فيه les tailles. وباقا عندي الكاتمه 3 pièces، يعني الناس اللي كيسولونا واش باقا عندنا، كاينه 3 pièces، كاينه اللي بال gilet و tricot كم ديالها sweat والبونطالون ديالها ها، وفيها حتى اللي بالجاكيطه. نوريكم اللي بالجاكيطه ديالها حتى هي، ها هي حتى هي 3 pièces. هادو تا هما راه باقيين عندنا. يعني تبارك الله كاينين بزاف ديال الموديلات فين تختار. دابا الموديلات ديال الكاتمه ها انت شوف، حاول تضرب معايا واحد الدوار على هنا. هادو كل موديل ما تيشبه الاخر، يعني كل صف بموديل. كاين ديال الانيم، جوردن، نايك اير، كاين هاد السونيز لاون، اندر ارمر، كاينين بزاف ديال الموديلات ما تيتقاداوش. هنا عندي ال molletonné، وحتى هنايا عندي ال molletonné. بالنسبة للناس عاوتاني اللي باغيين سروال ديال الجين مع شي حاجة من الفوق، درتي واحد الدقيقة، يعني البيسه للدخول المدرسي، سروال ديال الجين فحال هكا شي ها هو مع شي sweat فحال هكا، نديرو ليه مثلا حنايا كاع شي جاكيطه من الفوق فحال هكا. شو البيسه تبارك الله كيف غادي تلبس، يعني البيسه 3 pièces كاملة دايرين ليها ثمن جد مناسب. هذا السروال هذا راه بوحدو كان كيدير 120 درهم باش كنبيعو، ال sweat كيدير 120 درهم. والجاكيطه دايرة 170 درهم، يعني كتجيب 380، 400 درهم. البيسه مصايبينها كاملة 3 pièces ب 300 درهم. بيسه بحال هكا كاملة ب 300 درهم. الموديلات ديال ال body راه عندي بزاف، يعني عندك فاش تختار. ما عجبكش ال body نحيدوه نديرو body اخر، ما عجبك السروال ندير لك عاوتاني سروال اخر. يعني راه كاينين عندك اختيارات بزاف. السراول ديال الجين تا هما راه عندك في الاختيارات، ها هما، اختار اللي عجبك. بالنسبة لل sweat ها هما تا هما، اختار اللي عجبك. بالنسبة للناس اللي باغيين les chemises، تا les chemises راه عندي. ستارتيرا حتى هي راه عندي فيها الوان و les tailles ها 18 عام. يعني اي موديل عجبك حاول تواصل معايا وانا راه الاشاره. شنو اخر باقي ما وريتكمش؟ ها جاكيط حتى هي راه جبناها و les tailles. يعني الناس اللي باغيين يوجدوا البرد عندي فيهم les tailles صغار وكبار، حتى كبار قدي انا عندي فيهم. شنو يعني الجاكيطات واعرين، شوف تبارك الله كي دايرة هادي. شوف، يعني غير حاول تكمل معايا هذا الفيديو هذا، والله ما غادي تندم. يعني داكشي اللي غتبغيه لراسك وتبغيه لوليداتك كتلقاه عندي. ها زيد ها الكبار. يعني اللي عجبو شي موديل ما عليه غير يتواصل معايا وانا راه غادي نخدم معاه. اجي معايا هنا باش نوريهم هذوك البيسات 3 pièces اللي قلت لك. انا شوف عندي البيسات بحال هكذا مصايبينهم 3 pièces، شوف كيفاش كيجيو في اللبس، جاكيطه مع تريكو مع سروال. عندي بزاف ديال الموديلات واعرين، الكات ها les modèles ديالها. انا راه عندك اختيارات بزاف، غير اللي عجبو شي موديل يحاول يتواصل معايا، راه كنديروا التوصيل للمغرب كامل. بالنسبة لحنا كنتواجدوا بقصريه الحفاري، درب سلطان، الدار البيضاء، كيف كنقولوا لكم دائما، ومرحبا بكم مرة اخرى.